مرحبا بكم في الفيديو رقم 3 من فيديوهات ديال الشرح ديال الموديول فينانس بوبليك ديال مسيو الازامي بالنسبه للسيمستر 4 ديال لافاك ديكونومي اي جيستيون. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتبارطاجيوه وديروا صابوني لاشين باش يوصلكم لي فيديو اللي غيجيو من بعد ان شاء الله. Alors, à la vidéo, on a l'élaboration du budget. Alors, sous l'autorité du chef de gouvernement, le ministre chargé des Finances prépare le projet de loi de finances. Alors, PLF, qui est un projet de loi de finances. Alors, les étapes de préparation, on a des étapes des dates. En général, on comme les dates كاملين وشنو خصو يدار. ولكن كاين 3 ديال الامور اللي مهمه نعقلوا عليهم غادي نقولهم في vers la fin ديال هاد ليطاب هادي ديال ليلابوراسيون دو بودجي. الوغ اول حاجه غتكون افون لو 15 مارس N-1. الوغ هنا خصنا نعرفوا بان البودجي ديال 2019 خصو تبدا فيه الخدمه في 2018. من 2018 كنبداو ليلابوراسيون ديالو، يعني في 2019 كيكون ملي كيدخل لو 1 2019 خص يكون لو بروجي ديجا تصوت عليه وداز في البارلمان. الوغ افون لو 15 مارس N-1 يعني ديال السنه اللي قبل من السنه ديال البودجي. Diffusion du ministère, alors diffusion au ministère de la circulaire du chef de gouvernement relative à l'élaboration des propositions. Alors رئيس الوزراء او لا البريمي مينيستر او لا يعني الشيف دو غوفرنمون رئيس الحكومه كيدير واحد الدوريه واحد السيركولير لجميع الوزراء كيقول لهم عطونا الاقتراحات ديالكم لي بروبوزيسيون ديالكم كونسيرنون لا لوا دو فينانس افون لو 15 ماي ديال نفس السنه اللي هي قبل من لاني لوا دو فينانس. examen des propositions par la commission des représentants. alors واحد الكوميسيون كتكون فيها لي ريبريزونطون ديال المينيستير ديال ليكونومي والمينيستير سيكتوريال، يعني كيجي ممثل على وزاره الاقتصاد وكيجي ممثل ديال الوزارات الاخرى، الصحه، وزاره التعليم، وزاره الدفاع اش سويت، وكيديروا واحد الكوميسيون، واحد اللجنه، وكيقراو الاقتراحات لي بروبوزيسيون افون لو 15 ماي. افون لو 15 جويي اكسبوزي دو مينيستر ليكونومي الوغ اون كونساي ديال الغوفرنمون. الوغ هنا المينيستر ديكونومي قبل من جويي 15 جويي N-1 كيدير واحد ليكسبوزي على لافونسمون ديال ليكزيكسيون ديال لا لوا دو فينانس اون كور. يعني في 2019 غادي يدير واحد ليكسبوزي على لوا دو فينانس اللي دارت في 2018 اللي هي لا لوا دو فينانس ديال 2019. غادي يدير عليها اكسبوزي يشوف لافونسمون ديال فين وصلت ليكزيكسيون ديالها. الوغ هنا غادي يخدم على لا بروغراماسيون تريينال دي ريسورس اي شارج، كيشوف يعني البرمجه ديال لي ريسورس و لي شارج ديال البروجي دو لوا دو فينانس، وكيهضر على لي غروند لين ديال لوا دو فينانس دو لاني سويفونت اللي حنا غنخدموا عليها في البروجي دو لوا. الوغ في جويي كتكون لا كونسلطاسيون افيك لو بارلمون اي ديفيزيون او مينيستير de la lettre d'orientation du chef de gouvernement concernant la préparation du projet de loi de finances. هنا كتجي واحد كتعطى للبرلمان والوزراء لجميع القطاعات واحد لا ليتر دوريونطاسيون، توجيه من رئيس الحكومه الشيف دو غوفرنمون، بان كيقول فيها بان كاينه واحد لا بريباراسيون ديال لا لوا دي بروجي دو لوا دو فينانس. alors avant 31 juillet le ministre chargé des finances expose aux commissions parlementaires le cadre général de la préparation du projet de loi. كيمشي الوزير ديال الاقتصاد كيدير واحد ليكسبوزي على الكادر جينيرال ديال لا لوا دو فينانس ديال البروجي دو لوا دو فينانس. في هاد ليكسبوزي كتكون ايفالياسيون ديال ليكونومي ناسيونال، كيهضر لهم على ليفالياسيون، كيدير واحد ايفالياسيون على ليكونومي جينيرال ناسيونال، كيدير ليطا دافونسمون ديال ليكزيكسيون ديال لوا دو فينانس اللي هي اون كور، وغير حتى 30 شهر 6 ميمكنش يهضر على شهر 7 لان غيكونوا الاحصائيات مازال ما داروش ديال شهر 7. لي غروند زورينتاسيون ديال لا بوليتيك ايكونوميك فينانسيير كيهضر على التوجهات العامه ديال الحكومه من ناحيه يعني السياسه الاقتصاديه والجبائيه، ولا بروغراماسيون بودجيتير جلوبال، يعني كيهضر حتى على البودجي كيفاش غادي يكون
دو فاسون جلوبال في البروجي دو لوا دو فينانس. وهاد ليكسبوزي كيقدر يدوز في واحد الديبا، واحد النقاش، ولكن ما كيكونش تصويت على المضامين ديالو. من سبتمبر حتى اكتوبر كتكون بروبوزيسيون، اربيتراج اي ريداكسيون. الوغ هنا كيبداو لي بروبوزيسيون، وكيبدا المناقشه ديال الموضوع ديال البروجي دو لوا، وكتبدا لا ريداكسيون ديال البروجي دو لوا دو فينانس، يعني كتكتب البروجي فعليا. الوغ اول حاجه عندنا كونسونطراليزاسيون دي بروبوزيسيون، عندنا ديتيرميناسيون دي غروند ماس بودجيتير، اللي كنحطو لي غروند ماس، يعني شحال غنعطيو لوزاره الصحه، شحال غتعطى لوزاره الفلاحه، شحال غتعطى لوزاره التعليم. هادو اللي كيتسموا لي غروند ماس، ها هما لي غوسيت ديالها، ها هما لي ديبونس ديالها اون جينيرال. répartition des crédits par ministère et par projet كما قلنا دابا. examen des projets de texte، كناخذوا لي بروجي دو تكست، القوانين اللي غادي يكونوا لي لوا، كيخصنا نشوفوا ان كادر جوريديك اللي غادي يمشي مع البروجي ديالنا، يعني شنو هما القوانين اللي غادي تمشي مع البروجي دو لوا دو فينانس. الوغ في اكتوبر ديال لا ميم اني غتكون لادوبسيون دو بروجي دو لوا دو فينانس بار لو غوفرنمون. هاد لو غوفرنمون اللي غيحط هاد البروجي دو لوا باش يتصوت عليه في البرلمان، خصو هو براسو اول حاجه يادوبتي، يعني يتبنى هذاك البروجي ويقبل به، عاد يمشي للبرلمان باش يصوت عليه. من 20 اكتوبر حتى 31 ديسمبر ترانسميسيون او بارلمون، خصو يمشي هذا البروجي دو لوا، كتمشي للبرلمان باش يدوز في التصويت. هنا غتبدا المرحله ديال ليكزامان اي فوت دو بودجي. الوغ بروميير اكزامان اي فوت بار لا شامبر دي ريبريزونطون. انا خصنا نعرفوا بان البرلمان فيه جوج ديال الغرف، شامبر دو ريبريزونطون اي شامبر دي كونسيي، الممثلين اللي هما البرلمانيين لي ريبريزونطون، وعندنا لي كونسيي او المستشارين، مجلس مستشارين. اول حاله بلاصه كنديو ليها البروجي دو لوا باش يتصوت عليه هو مجلس البرلمانيين، يعني ممثلين الشعب، لي ريبريزونطون. الوغ هنايا لي ريبريزونطون خصو يتحط ليهم البروجي دو لوا افون لو 20 اكتوبر. الوغ افون لو 20 اكتوبر كيتحط وكيتقدم هذا البروجي دو لوا، كتقدم في واحد الجلسه عموميه، ومن بعد كيتقدم قدام اللجنه ديال الماليه، لا كوميسيون دي فينانس. هنا لو مينيستر دي فينانس كوندوي لو ديبا على البروجي دو لوا دو فينانس، كيفتح نقاش على هذا البروجي، كيشرحو، كيحاول يدافع عليه قدام البرلمان وقدام اللجنه ديال الماليه. الوغ اكزامان اي فوت دون لي زاسبي سيكتوريال. الوغ هنا كيدوز ليكزامان، كيكزامينيو البروجي دو لوا بار سيكتور، كل وزاره كيتناقش البيدجي ديالها على حده في كوميسيون خاصه بها، حيت في البرلمان كاين لجان، لجنه الصحه، لجنه التعليم، لجنه الدفاع، لجنه الاقتصاد. هنا كل لجنه، مثلا لجنه الصحه كتناقش الميزانيه ديال الصحه، لجنه التعليم كتناقش ميزانيه التعليم، انسي دو سويت. هاد الغرفه ديال الممثلين ديال الشعب ولا ديال البرلمانيين خصها تصوت في اجل ما يتعداش 30 يوم. راه بعد 30 يوم الا ما عطاتش التصويت ديالها، ما صوتاش، ما عطاتش الراي ديالها في البروجي، راه كيتسمى بانه يعني كيتحسب انه اون بروجي دو لوا فوتي، يعني اكسبتي في لا شامبر دي ريبريزونطون. من بعد كنهزو داك لو بروجي دو لوا كنديوه لا شامبر دي كونسيي. هنا في لا شامبر دي كونسيي عندهم الوغ عندهم 22 يوم باش يصوتوا على هذا البروجي دو لوا، ويعاودوا يرجعوه مره اخرى لا شامبر دي ريبريزونطون. هادو ثلاثه ديال المراحل اللي قلت لكم ضروري تعقلوا عليهم مزيان. اذا كندوزوا البروجي دو لوا للبرلمان، وعندهم 30 يوم ديال الاجل باش يعطيونا الراي ديالهم في البروجي دو لوا يصوتوا عليه. كندوزوا عاوتاني هذا البروجي دو لوا من بعد البرلمان ما كيصوت عليه ديال ممثلين الشعب، كنديو البروجي دو لوا بليتو كنديوها للمجلس المستشارين، يعني لا شامبر دي كونسيي. عندهم 22 يوم باش يصوتوا على هاد البروجي دو لوا ويرجعوها لينا عاوتاني لا شامبر دي ريبريزونطون باش يناقشوا. البرلمانيين خصهم يناقشوا الملاحظات ديال المستشارين، وعلى ضوء دوك الملاحظات ياك ما كاينش شي، يعني يقدر بانت لهم بانوا لهم شي ثغرات ولا شي حاجه بالنسبه للمستشارين، كيعاودوا البرلمانيين يعاودوا يصوتوا على البروجي دو لوا واش يادوبتيوها ديفينيتيفمون، يعني يقبلوها، ولا يرجعوا في الكلام ديالهم يعاودوا يرجعوا يصوتوا بالعكس اولا ضد البروجي دو لوا. ولكن هاد المره ملي غترجع البروجي دو لوا، ملي غيرجع لعند الممثلين، يعني لا شامبر دي ريبريزونطون، كتبقى عندهم غير 6 ايام
يعني ما غيكونش واحد التدارس عميق للبروجي دو لوا، مي غيدرسوا غير الملاحظات ديال لي كونسيي. هنا كتبقى لهم غير 6 ايام خصهم ادوبتيو فيها البروجي دو لوا. الوغ هنا البروجي دو لوا ممكن ملي نوصل ل 31/12 ما تفوتاش، يعني ما تقبلش، وغتدخل لاني اللي كنصاوبوا ليها البروجي يعني البيدجي، وغنولي تولي الحكومه مضطره تحتاج انها تسير الامور ديالها، يعني تحتاج الفلوس. ملي غتجيبهم البيدجي مازال ما تصوتش عليه. الوغ هنا كنخدموا لي دوزيام بروفيزوار. لي دوزيام بروفيزوار اللي قلناهم ديجا في لا فيديو اللي قبل شنو هما، هو ان كتمشي الحكومه كتصرف البيدجي بحال تقبل ليها، ولكن كتاخذ غير الاساسيات، كتخدم بالاساسيات. وهنايا الا كان مثلا شي غوسيت وكانوا تقترح في البيدجي انها تمسح تحيد ما تبقاش، ما غاديش تاخذها في هذه المرحله ديال تسيير الاعمال وتخدم البيدجي مؤقتا. ما غاديش تاخذ ديك لا غوسيت، لان هي متوقع انها ملي غتصوت على القانون الماليه غتحيد ديك لا غوسيت. اذا غتعتبر بانها غادي تحيد يعني ما تاخذهاش. والا كانت شي حاجه غتمودي شي طو غيتموديفيا، مثلا كان واحد لو طو ديال التلبيه هو 20% وقلنا غادي نرجعوه 6%، اذا في التدابير اللي هي غتكون مؤقته في لي دوزيام بروفيزوار غنخدموا ب 6% ونطوندو تقبل لينا البروجي دو لوا، لان ما غاديش نخدموا ب 20% ونرجعوا ملي يتقبل البروجي نقصوا نرجعوا 6 ونبداو نرجعوا الفلوس لعباد الله. لا ديفيرونس هنا كنخدموا بلي ميزور نوفيل، كنخدموا بالتدابير اللي معمول بها في البروجي دو لوا جديده. الوغ هنا بالنسبه للبروجي دو لوا دو فينونس ريكتيفيكاتيف، هذاك النوع الثاني ديال لي بروجي دو لوا اللي قلنا اللي كاين، حيت عندنا كاين لا لوا دو فينونس دو لاني، عندنا لا لوا ريكتيفيكاتيف، وعندنا لوا دو ريغلومون. دابا بالنسبه للوا ريكتيفيكاتيف شويه مختلفه على بروجي دو لوا دو فينونس دو لاني. هنا كيكون البروجي سو فوت 15 جور après son dépôt sur le bureau de la Chambre des représentants. إذا الممثلين ديال البرلمان عندهم 15 يوم ماشي 30 يوم. وهنايا ملي كيتحط عند يعني ملي كيتحط في المجلس ديال الممثلين ديال الشعب خصهم 8 ايام ويعطونا التصويت ديالهم. الا دازتها 8 ايام راه كيتعتبر انهم صوتوا عليه يعني بالايجاب. كيدوز للشومبر ديال لي كونسيي اللي هما ممثلين الشعب، خصهم يصوتوا عليه في 4 ايام، ماشي بحال في البروجي دو لوا دو فينونس دو لاني اللي هي 22 يوم. La Chambre des représentants examine les amendements éventuels et adopte en dernier ressort le projet de loi de finances dans un délai de 3 jours. كيعاود يرجع من كيجي من عند الشومبر دي كونسيي كيرجع للشومبر دي ريبريزونطون، خصو يتصوت عليه ديفينيتيفمون يعني بشكل نهائي في 3 ايام عوض 6 ايام اللي شفنا في البروجي دو لوا دو فينونس دو لاني. اذا هنا باختصار، هنا دابا نختصر لكم، كنجيبوا لوا دو فينونس كنحطوها في لا شومبر دي ريبريزونطون، عندهم 30 يوم باش يصوتوا عليها، كناخذوها نديوها للشومبر دي كونسيي عندهم 22 يوم باش يصوتوا عليها، من بعد كنعاودو نرجعوها لا شومبر دي ريبريزونطون عندهم 6 ايام باش يصوتوا عليها بشكل نهائي بعد ما يشوفوا الملاحظات ديال لي كونسيي. في البروجي دو لوا دو فينونس ريكتيفيكاتيف كيخصنا عندنا 8 ايام كدوز البروجي دو لوا، كيدوز 8 ايام في لا شومبر ديال لي ريبريزونطون، يمشي 4 ايام كاجل اقصى اجل عند لا شومبر دي كونسيي، ومن بعد كنرجعوها لا شومبر دي ريبريزونطون عندهم 3 ايام بور سو برونونسي يعني بور فوتي هاد البروجي دو لوا. Alors, vote des projets de loi de règlement. Loi de règlement, هو النوع الثالث ديال لي لوا دو فينونس اللي قلنا كاينين. Alors, projet de règlement de loi de finance est déposé avant fin du trimestre de l'année qui suit celle de l'année de loi de finance. Alors, loi de finance, مثلا غنديرو لوا دو فينونس ديال 2019، خصنا في التريمستر الاول ديال 2020 خص يكون خرج لوا دو ريغلومون. لوا دو ريغلومون نعاود نشرح شنو هو واحد لا لوا اللي بها كنديرو لو كونترول، كنديرو المراقبه والمتابعه ديال التطبيق والتنفيذ ديال لوا دو فينونس اللي قبل منها اللي دازت، كيفاش دازت، واش طبقات مزيانه، واش تحترم فيها المعايير، واش تحترم فيها القانون، واش الفلوس اللي تعطات يعني تصرفات في داكشي اللي تقال في لا لوا et ainsi de suite. La loi de règlement constate et arrête le montant définitif des recettes. Alors loi de règlement كتعطينا بالضبط شحال ديال لي غوسيت اللي تجمعوا
وكتعطينا بالضبط شحال هي لي ديبونس اللي تخسر. Il est accompagné, alors loi de règlement, il est accompagné du compte général de l'État, appuyé du bilan. Alors كيجيو معاه البيلان لي زيتا دو سانتيز لي زيتا فينانسيي ديال لوا دو فينانس، كلهم خصهم يجيو مع لوا دو ريغلومون باش اللي غادي يفيريفي واللي غادي يقرا ويكونترولي خصو يكون عنده الوثائق كاملها مجموعه مع لوا دو ريغلومون. Annexe relative au dépassement des crédits ouverts accompagné des justificatifs nécessaires. مثلا تعطيك في واحد البروجي مثلا مليار في البيدجي ديال لوا دو فينانس، انت درتي مليار ونص، هذيك النص مليار اللي زدتي راه خصك ضروري تجيب لي جوستيفيكاتيف تدفعهم مع لوا دو ريغلومون باش يتفيريفيا علاش زدتي داك 500 مليون مثلا في البيدجي. Du rapport annuel de performance élaboré par le ministre. كاين واحد الرابور ديال البيرفورمانس ديال يعني كيفاش داز داك لوا دو فينانس، واش كان مزيان واش كان فيه مشاكل. Du rapport de l'affectation des ressources aux collectivités territoriales. كيدير واحد الوزير الماليه واحد الرابور على الفلوس اللي تعطات للجماعات المحليه. دي رابور دوديت دو بيرفورمانس، كيكونوا مكاتب ديال لوديت كيديروا دي رابور تاعو مع البيدجي، كناخذ دوك لي رابور كندفعوهم مع لوا دو فينانس. الوغ هنا غادي نحبسوا لا فيديو هنايا. نتمنى تكون هاد لابارتي هادي مفهومه ديال ليلابوراسيون اي فوت دو لوا دو فينانس. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على ليكزيكسيون et contrôle de budget. Merci pour votre attention. ونتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. شكرا.